سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو في السكوار، أسعار الدولار والجنيه الاسترليني مقابل الدينار الجزائري. نبداو بالأورو. 100 أورو اليوم في السكوار يشروها عليكم 2,850,000، كي يبيعوها لكم 2,900,000. 100 دولار يشروها عليكم 2,460,000، كي يبيعوها لكم 2,500,000. 100 pound يشروها عليكم 3,050,000، كي يبيعوها لكم 3,100,000. هاد الأسعار تقريبا راهي اليوم في جميع الولايات مع الارتفاع الرهيب للأورو اللي راه ولا الصباح يجي بسعر والعشية يرتفع بسعر يفوق 70,000، يعني أكثر من 700 دينار جزائري في اليوم الواحد يسجل ارتفاع. في أقل من أسبوع راه قريب يوصل 200,000، 200,000، يعني 2000 دينار جزائري، ارتفع تقريبا 2000 دينار جزائري لكل 100 أورو. يعني في 1000 أورو ارتفع ب2 ملايين. يعني كي تشري 1000 أورو، لو كان شريت 1000 أورو في بداية الأسبوع نهار الحد ولا السبت، اليوم راك رابح فيها 2 ملايين. وقس على ذلك 10,000 أورو راك رابح فيها 20 مليون. إذا هذا هو الفيديو لنهار اليوم، هذه هي الاسعار عفوا لنهار اليوم. اكتبوا لنا في التعليقات شحال راه واصل عندكم. و en plus de ça، كي تروحوا تشرو ما كاش الاورو، راه ناقص، ما كاش اصلا. يعني تروح تشري تساوم برك، يعطوك السومه وتجي تشري، ما كاش. اذا نفس الشيء الدولار تاني راه يسجل في ارتفاع منقطع النظير. يعني هذه أزمة للدينار للأسف الشديد. حنا نديرو في هاد les vidéos والله ما رانا فرحانين. ماذا بينا الدينار تاعنا يبقى يسوى خير من اللي نولو نحولو فيه بالعملات، نشرو ونبيعو فيه، ولكن للأسف هذا هو الواقع الأليم. نتمنى أن الفيديو يكون أفادكم ولو قليلا. ما تنساوش ديروا like، commentaire، partage، وما تنساوش اللي عنده دراهم دينار محطوطين يروح يبدلهم ذهب ولا اورو ولا حتى دولار في هذا الوقت اللي رانا فيه، ومن الأحسن ذهب. شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.